هر خونی که لبنان نماد مقاومت و پیروز خواهد شد، یمن هم نماد مقاومت و پیروز خواهد شد و انشاءالله دشمن و متجاوزین در رأس همه اونها آمریکای طماع و جنایتکار مجبور خواهند شد دست از سر مردم منطقه و ملت‌های منطقه بردارن و با ذلت از این منطقه انشاءالله خارج بشن. و البته پیروزی هم قطعی است. حالا به این جوله باطل نگاه نکنید، بدانید اینایی که امروز جبلان میدن یه روز زیر پای مؤمنین لگدمال خواهند شد. امروز آمریکایی ها در سوریه پی در پی پایگاه میسازن. حتما این پایگاه ها در زیر لگد جوانان سوری پایمال خواهد شد. الآن بدأنا من موضوع مسح الأضرار، بالتالي هذا الموضوع كمان موضوع أساسي لتهيئة لموضوع إعادة الإعمار. مسح الأضرار كان اليوم اجتماع واجتماع تقني بامتياز لرفع تقرير لرئيس الحكومة حول آلية تحديد المساعدات للوحدات السكنية وغير السكنية التي تهدمت بشكل كامل، تهدمت بشكل جزئي، لطرحها على دولة الرئيس مئاتي وبالتالي تأخذ مجراها القانون. إعادة الإعمار هو ملف أساسي وحيوي وهدف أساسي واهتمام من قبل الجميع، وأولهم دولة رئيس الحكومة على قدم وساق، حنشتغل على قدم وساق بهذا الموضوع. قال الحكومة اللبنانية منفتحة على كل أنواع التمويل، على كل أنواع الهبات، وحتى بآخر جلسة للحكومة اللبنانية كلف دولة نائب رئيس مجلس الوزراء أنه يتواصل مع صندوق النقد الدولي، مع البنك الدولي، ولكن مفتوح نحن بالنسبة لنا مين ما كان. لكن كمان علينا نحن كحكومة لبنانية بتكليف من رئيس الحكومة أن نعمل بشفافية لحتى نحن نوصل لمرحلة وقت نحن نعمل مسح أضرار وآلية واضحة بمسح الأضرار أن تكون شفافة، بالأخير دورنا كحكومة لبنانية أنه نحن نشوف التمويل من أين. مع دخولنا في العمل الجديد إن شاء الله، العمل الصهيوني واللي تقوم بإسرائيل على الشعب اليمني حكومة وشعبا وجميع الأفراد وكل مكونات الشعب اليمني لن تؤثر ولن تزعزع موقف الشعب اليمني الثابت والمستمر إلى الأبد إن شاء الله، إلى أن يتحقق النصر في موقف الشعب اليمني.
الضربات يا أخي الفاضل لن تخيف ولن تقلل ولن تهون من عزيمة هذا الشعب. هذا الشعب اليمني اتجه إلى اتجاه واحد، وهو الاتجاه إلى الله وإلى القرآن العظيم وإلى نصرة المستضعفين على هذه الأرض. فلن يؤثر ضربهم مهما كان وكيف ما كان، ولن يكون.